الرحيم وآخرون مرجعون من أمر الله وإما يعذبهم وإما يتوب وآخرون تھوڑی سی غلطی کر گئے آپ وآخرون شروع سے پڑھے شروع سے وآخرون مرجعون من أمر الله إما يعذبهم إما يتوب عليهم والله عليم حكيم والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل ولا يحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. ما شاء اللہ